بس اذا عضك يعاديك. اقعد بس. احنا بننام. انت مستهين بهذا؟ هذا نحطه بغرف زوج يطلع عطر.